دلوقتي احنا عايزين ان الليزر بتاعنا لما يخبط في الانمي يدمره او ينقص ال HP بتاعه. فاول حاجة هنعملها هنعمل فولدر جديد واحط فيه الحاجات بتاعت الانمي. اول حاجة هحطها فيه هتبقى الانمي health. افتح الانمي health واكتب serialize field private integer enemy health او ال HP. دلوقتي احنا عايزين اول لما الليزر يصطدم بالانمي يقلل ال HP دوت. هنيجي في اللعبة نيجي للبلاير ليزر، هدوس مرتين على البريفاب وهاجي للليزر نفسه احط circle collider 2D واعدله بحيث ان الكولايدر نفسه يبقى عند الليزر من فوق الدايرة بتاعت الليزر. واجي اخرج من البريفاب ادوس على الانمي اديله polygon collider 2D هيعمل له collider، وعلشان نلحق اذا كان في تصادم ولا لا هنديله rigid body 2D واخلي الجرافيتي 0. دلوقتي نرجع تاني للسكريبت بتاع bullet هخلي الكولايدر اللي على bullet هرجع للبولت الاول او للليزر واخلي الكولايدر بتاعها is trigger وهعمل apply للبريفاب. اجي هنا في on trigger enter لان انا عامل trigger للكولايدر هسميه المتغير دوت other واجي هنا اقوله if other tag يساوي enemy، يعني لو احنا اصطدمنا بالانمي هننفذ الكود دوت. بس انا مش اديت لسه للانمي التاج دوت، فهاجي اعمل تاج جديد واعمل اكتبه enemy وهنعمل حاجة جديدة. دلوقتي احنا عايزين نشوف اذا كان البولت ديت تم اطلاقها بواسطة اللاعب ولا الانمي، عشان عايزين ان بولت اللاعب هي بس اللي تقدر تدمر انمي، عشان مش عايزين ان الانمي يقدر يضرب انمي زيه. فاجي هنا فوق الكلاس اعمل public enum. الانم دوت هنحدد فيه الرصاصة دي اذا كانت مطلقة بواسطة اللاعب او بواسطة الانمي. هسميها البولت type وهعمل قوسين واحدد فيه الانواع. اول واحد هيبقى ال enemy bullet واعمل فاصلة واكتب ال player bullet واجي فوق في البولت اقوله البولت محتاجة تبقى عندها حاجة من نوع bullet type واسميها bullet type واخليها هنا في التحقق هقوله لو احنا أصبنا enemy and bullet type تساوي bullet type الكابيتال dot player bullet. لو احنا أصبنا enemy bullet type كانت مطلقة بواسطة اللاعب هيتم تنفيذ الكود دوت. هنيجي هنا عند other دوت عايزين ندخل في الكومبوننت اللي اسمه game enemy health. الكومبوننت ده موجود في الانمي، ازاي نقدر ندخل جواه؟ هنيجي للother ونعمل get component. هقول الكومبوننت اللي احنا عايزين نجيبه اسمه enemy health وعايزين ننفذ حاجة جواه. ايه اللي احنا عايزين ننفذه جواه؟ عايزين نقلل ال HP بمقدار معين، بس ال HP احنا مخلينها private
مش هنقدر نعدل عليها خارج الكلاس دوت. فأنا ممكن أجي هنا أعمل method أخليها public، أخلي نوعها void، وأعمل اسمها take damage. الميثود ديت هننادي عليها في الكلاس بتاع bullet، فهنعمل هنا take damage، وده معناه إن أول لما البولت تخبط في الانمي هيتم تنفيذ الكود دوت. هنقدر نيجي جوه take damage ونخلي فيها ال HPL بمقدار معين زي 10 مثلا، بس احنا عايزين يبقى معانا تحكم في الرقم دوت ونقدر نغيره براحتنا. فاجي في الدالة أقول لها تعمل متغير أو تاخد حاجة اسمها parameter يبقى نوعه int واسمه أخليه amount، وأخلي ال HPL بمقدار amount. فهاجي في البولت ولاقي إن عندي error بسبب إن أنا بس بحاول أستعمل الدالة من غير ما أديلها كمية الدولار الانمي هيقل بيها. فأنا عايز كمية الدولار ديت تبقى قوة البولت اللي هو الدامج بتاع البولت، فاجي هنا أكتب damage، وبكده هنقدر ندي damage للانمي بمقدار قوة الدامج بتاعة البولت. هاجي بعد ما ادي damage أعمل تدمير الليزر بالكود اللي هو destroy، واكتب game object small، وكده الكود دوت خلص ونقدر نجربه. هنيجي على الانمي اديله enemy health واخلي ان ال HP بتاع الانمي 60. اجي على البلاير ليزر الدامج 20 واخلي نوع الليزر player bullet واعمل apply. اجي اشغل اللعبة واجرب اطلق ليزر على الانمي، هنبص على ال HP في السكريبت هنلاحظ انه بيقل، ولما بيوصل لصفر او بالسالب مش بيحصل له حاجة لان احنا مش كاتبين الكود دوت. فهنفتح فيجوال ستوديو، هنيجي هنا عند الدالة بتاعت take damage اللي احنا عاملينها. بعد ما ننقص ال HP عايز اتحقق اذا كان ان ال HP اقل من او يساوي صفر، ولو اقل من او يساوي صفر عايزه يعمل destroy game object small علشان يعمل destroy للانمي نفسه. وبكده اول لما الانمي ال HP بتاعه يوصل صفر هيتدمر. هنيجي نجرب الكود، الانمي اتدمر.